السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله نحاول نكملوا لابليكاسيون. اذا اخر مره وقفنا في ليكزيرسيس او دي في لا كيسيون 3. اذا شنو ندير معايا؟ اذا عطاونا قلنا في دو اكس هي هذه معطيه بهذه الصيغه هذه، هي الراسين كاري تاع اكس وكاري موان اكس، هذه هي لا فونكسيون. وعطاونا اي، عطاونا لانترفال اي هو لانترفال فيرمي في 1 jusqu'à plus l'infini. اوكي دابا شنو نقول لنا في لا كيسيون بعدا؟ نذكر بلا كيسيون. لا كيسيون هي مونطر كو اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. اذا شنو هما لي كونديسيون باش تكون اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك؟ سيغ هاد لانترفال هذا خص تكون لا فونكسيون اف كونتيني، هذه هي اول حاجه. وثاني حاجه هي خصها تكون ستريكتومون مونوتون. ستريكتومون مونوتون بمعنى اخر ستريكتومون كرواسون ولا ستريكتومون ديكرواسون. دونك نبداو لا نسيت بعدا هنا مو اكس. اذا نبداو بعدا بلا كونتينيتي. montrons que f مالا il continue sur i اللي هي 1 plus l'infini وفيرمي في 1. اوكي علاش كتلاحظوا هنايا؟ كتلاحظوا بان اف راه مكونه من جوج تاع لي فونكسيون، مكونه من هاد لا فونكسيون اللي فيها الراسين كاري موا لا فونكسيون اخرى اللي فيها اكس. دونك اون اذا لا فونكسيون اذا قلنا شنو؟ تبعوا معايا دابا غنبدا بهاد اللي فيها الراسين. قلنا شنو؟ قلنا لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لاكس كاري موا اكس، هذيك اللي كاينه وسط الجذر اكس كاري موا اكس. اذا نذكر بعدا عندي الراسين تاع بسي، بغيت نمونطري فوقاش غادي تكون هذه كونتيني سير واحد الاي. الا كانوا هاد جوج الشروط اللي غنقول لكم دونك غنقول بان الراسين تاع بسي راه كونتيني سير اي. شنو هما الشروط؟ هو خص تكون بسي كونتيني، هذاك الشيء اللي وسط الجذر خص يكون كونتيني سير اي، هذا هو الشرط الاولاني. والشرط الثاني هو خص تكون بسي مالها بوزيتيف سير اي. الا كانوا هاد جوج الشروط هادو دونك اشنو؟ دونك لا الراسين تاع بسي غادي تكون كونتيني سير اي. جوج شروط، خص داكشي اللي وسط الجذر اللي هي في هاد الحاله لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لاكس كاري مو اكس خصها تكون كونتيني سير اي، وخصها تكون بوزيتيف بوغ توت اكس ابارتي لهاد لانترفال هذا. هادشي اللي بغيت نبين دابا. دونك مال هادي اي كونتيني سير اي. علاش؟ لانها فونكسيون بولينوميال، بولينوم دو دوغري جوج. اوكي مزيان. اشنو بقى دابا؟ دوك الشرط الاولى راه متحقق صافي. نديرو هنا علاش؟ كار هاد لا فونكسيون هادي اللي كتحول لنا اكس كاري موا اكس مالها اون فونكسيون بولينوميال. مزيان. شنو هو الشرط الثاني؟ هو خص تكون داكشي اللي وسط الجذر خص يكون بوزيتيف، خص يكون بوزيتيف على هاد لانترفال هذا. دونك اش غندير هنا؟ غنمشي نسربي ندير جدول الاشاره تاع هادي صافي. دونك اول حاجه باش ندير جدول الاشاره تاع هادشي غنشوف بعدا فين كيساوي صفر. قلنا شنو؟ قلنا اكس كاري موا اكس تيكال زيرو تيكيفو ا سي سيرمون سي. اش غندير هنا؟ نفاكتوريزي بزيرو. اذا نعطي او دي باكس دونك عطيتيس فاكتور تاع اكس موا اي تيكال زيرو. دونك تيكيفو ا دونك هنا لو برودوي تاع دو نومبر ايكال زيرو دونك واحد فيهم كيساوي صفر دونك على الاقل. دونك اكس تيكال زيرو و اكس موان زان تيكال زيرو. دونك عطينا لي سوليسيون تاع هادي هي اكس ايكال زيرو او لا اكس تيكال مزيان. دونك هادشي كامل بغيت عا نبين بان بسي راه بوزيتيف. عندي بسي في هاد الحاله بسي دو اكس شناهي؟ هي اكس كاري موا اكس صافي. خصني نمونطري راه بوزيتيف على هاد لانترفال. دونك لي سوليسيون هنايا شوف غندير هنا الطابل، غندير هنا الطابل دو سين على ار كامله، ولكن انا كيهمني غير لانترفال 1 بلس انفين. ماشي مشكل دير على ار كامله.
موان لانفيني بلس انفيني. انا اللي كيهمني غير من واحد الفوق. دونك لي سوليسيون هما كاينين 0 و 1. دونك ملي يكون اكس كيساوي 0 ولا 1 راه هادشي كيساوي صفر. ها هي صفر وها هي صفر. الا رديت المهم هادي بولينوم دو دوغري 2. هادي بولينوم دو دوغري 2. ملي كيكون عندنا هاد البولينوم ملي كيكون عندها دو غاسين ولا دو سوليسيون شنو كنديرو هنا لو سين دو ا وهنا موال لو سين دو ا. هنا اونتر لي غاسين كنديرو لو سين دو ا. شنو هو لو سين دو ا في هاد الحاله؟ اشنو هو ا بعدا؟ هو لو كويفيسيون تاع اكس كاري. الا رديتو البال راه اكس كاري مو اكس راه كتكتب على شكل ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. عندنا ا هو واحد، عندنا بي هي موانزه و سي هي زيرو. دونك شنو هو ا؟ ا هو 1. دونك عندنا ا لو كويفيسيون هو 1. دونك هنا كنديرو هنا لو سين هنا شنو كنديرو؟ دونك هنا اونتر لي راسين كنديرو موال لو سين دو ا وهنا كنديرو لو سين دو ا و لو سين دو ا. داك راه تبعوا معايا شنو غنديرو هنا؟ لو سين دو ا اللي هو 1. لا هنا كنديرو موال لو سين دو ا اللي هي موا وهنا غنديرو بلس. مزيان. دونك اش كتلاحظوا على الانترفال 1 بلس لانفيني على الانترفال؟ دونك اشنو الور اشنو pour toute x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini اللي هو i. اش كتلاحظوا بان اكس كاري مو اكس راه دابا حنا كيهمنا غير هذا الانترفال هذا. اش كتلاحظوا بان اكس كاري مو اكس مالها راه توجور بوزيتيف. هي بوزيتيف. دونك عندنا هاد لا فونكسيون هادي كونتينيو و بوزيتيف. الوغ شنو؟ الوغ هاد لا فونكسيون هادي مالها؟ دونك لا فونكسيون هادي مالها اي كونتينيو. دونك لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لشنو؟ اللي كتحول لنا اكس للراسين تاع اكس كاري تاع اكس مالها هادي اي كونتينيو سور شنو؟ سور اي. اشنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا ديك مو اكس يقولنا لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لاكس هادي راه بولينوم دو في 1. دونك غتكون كونتينيو يو كونتينيو. اذا واحد لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ الا كانت اف كونتينيو سور اي وعندنا جي حتى هي كونتينيو سور اي، الا عندنا جوج لي فونكسيون كونتينيو على واحد نفس الانترفال الوغ شنو الفرق تاعهم؟ الوغ هنا الفرق تاعهم كيبقى كونتينيو سور اي. دونك هادي هي اللي غنستعمل. دونك هنا عندنا هادي كونتينيو وعندنا اكس كونتينيو. شنو الفرق؟ شنو العمليه اللي نديرو بيناتهم؟ هي الموا هي الفرق. دونك عندنا هاد الاكس هاد لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لاكس عندنا راه كونتينيو سور اي، وعندنا هاد لا فونكسيون هادي اللي فيها هاد كامله راه كونتينيو. دونك الفرق تاعهم دونك هادي ناقص هادي غتبقى كونتينيو. يونا الوغ لا فونكسيون اللي كتحول لنا شنو؟ هادي ناقص هادي اللي كتحول لنا اكس لهادي ناقص هادي اللي هي الراسين كاري تاع اكس كاري مو اكس مو اكس مالها اي كونتينيو سور اي. وشنو هي هاد لا فونكسيون هادي اللي كتحول لنا اكس لهادشي كامل؟ راه هي اف. دونك اف مالها اي كونتينيو سور اي. اشنو بقى لنا دابا؟ دونك لا كونتينيوتي سلامه. اشنو بقى لنا دابا؟ غنشوفوا لي فارياسيون تاع اف، نشوفوا المونوتوني تاع اف، واش ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت على الانترفال. هنا اش غندير؟ غنمشي نستعمل لا ديريفابيليتي. غيردوا معايا البال في هاد اللعبه هادي فوقاش كتكون ديريفابل سور اي واحد الانترفال اي. فوقاش هاد لا فونكسيون هادي كتكون ديريفابل على اي. هنا لا كونتينيوتي اذا خص تكون شنو؟ خص تكون بسي تكون ديريفابل سور اي بحال لا كونتينيوتي. غير هنايا بالنسبه للبوزيتيف هنايا ماشي خصها تكون بوزيتيف، خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. هنا باش نقول هنا الراسين تاع بسي راه ديريفابل على واحد الانترفال ماشي بحال الكونتينيوتي. هنايا زايده ستريكتومون ماشي خصها تكون بوزيتيف، خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف.
بمعنى اخر هذه لا ردت البال انا هذا الانترفال راه واحد داخل واحد راه كاين في الانترفال، اذا الا كان اكس كيساوي واحد راه هذه غتكون كتساوي صفر. حنا ما خصهاش تكون هذه كتساوي صفر، خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف، بمعنى اخر هذا الواحد خصو يكون خارج. دونك قلنا شنو؟ قلنا اف هاد الاف راه فيها هادي، قلنا اف مالا اي ديريفابل سور شنو؟ سور شنو؟ ردوا البال الانترفال غندير ديك واحد خارجه. علاش؟ لان الا كانت واحد داخله، الا كان اكس كيساوي واحد من اخر، الا كانت واحد داخله دونك راه اكس يقدر يكون كيساوي واحد. علاش؟ لان واحد راه غيولي في الانترفال، غتولي هذه غتولي كتساوي صفر، والا كانت كتساوي هذه صفر ما غتبقاش هذه ديريفابل. دابا راه ماشي كندوي على لا كونتينيتي، كندوي على لا ديريفابيليتي. داكشي علاش تكون واحد خارجه. دونك سوا واحد الاكس ابارتي لانترفال اوفير 1 بلس انفيني. قلنا شنو؟ غنمشي نكالكولي اف بريم دو اكس. كلاس برومير الراسين كاري تاع بسي الا بغيت ندير لها لا ديريبي شنو كتساوي هادي؟ كنمشي لداكشي اللي وصل الجذر كندير ليه لا ديريبي وكندير على جوج الراسين تاع بسي. هادي راه ماشي 4، هادي بسي صافي. هادي فونكسيون عندك الراسين كاري جذر مربع بغيتي دير لا ديريبي تاع القاعده اش كتولد؟ لا ديريبي تاع هادي كامله شنو كتساوي؟ كتمشي لداكشي اللي وصل الجذر كدير ليه لا ديريبي على جوج الراسين على جوج هادشي. اذا قلنا شنو؟ دونك هنايا غنمشي ندير لا ديريبي تاع هادي. شنو لا ديريبي تاعها؟ هي هذيك اكس كاري مو اكس، هذيك هي بسي عندي في هذه الحاله، هذيك هي بسي عندي في هذه الحاله. دونك غندير ليها لا ديريبي على شنو؟ على جوج داكشي نيت اكس كاري مو اكس. وشنو هي لا ديريبي تاع مو اكس؟ هي موان مزيان. دونك اش غندير انا؟ غنمشي نكالكولي هاد لا ديريبي. لا ديريبي تاع اكس كاري هي 2 اكس ولا ديريبي تاع مو اكس هي موان زان. وعلى هنا راه ما كاين لا ديريبي لا ولا، غنخلي داكشي كيما هو مزيان. وهنا غندير موان زان تيكال. سمحوا لي انا في لو سين هنايا راه تلفت قبيله. هنا اونتر لي سين كنديروا موان لو سين دو ا، وهنا خارج لي غاسين كنديروا لو سين دو ا. هنا الخارج كنديروا لو سين دو ا، واونتر لي سين كنديروا موان لو سين دو ا. دونك غنديرو هنا مو وهنا بلس. نرجع نكمل هنا. اشنو قلنا غنديرو هنا؟ نوحدو المقام. دوكا تعطينا دوكا نوحدو المقام. دوكا غنديرو هادشي في واحد اللي هي جوج اكس ناقص واحد. هنا ملي تكون عندك ا على بي ناقص سي شنو كتساوي هادي؟ الا بغيتي توحد معها هي كتساوي ا ناقص بي في سي كلشي على بي. بحال كضرب هنا في بي وتقسم على بي باش يولي مقام واحد ودير الفرق تاع البيسان. هادشي اللي غندير هنا. دونك هذه هي ا، ها هي موان واحد في هادشي، انا موان هذه هي بي، هذه هي سي. اذا ناقص هادشي في واحد وهادشي في واحد راه هو نفسو نيت. ها لو تو على بي. على شنو بي؟ هي هادي، هي جوج الراسين كاري تاع شنو؟ تاع اكس او كاري مو اكس. مزيان. طريقة جديدة. إذا نكملو على الحساب اللي خرجنا هنا. لو كتخرجنا شنو؟ واخا تبعوا معايا. هنا عندنا 2 اكس موان زان. هذيك اكس غادي نفرقها، هاد اكس هاد اكس غادي نفرقها. تبعوا معايا شنو غتعطينا. دوك غتعطينا هذيك 2 اكس غنديرها هي اكس موان زان مزيان ناقص جوج الراسين كاري تاع اكس فاكتور تاع اكس موان زان. وغنأجوتي ديك اكس اللي باقي ما دارتش كلشي على جوج الراسين كاري تاع اكس كاري مو اكس. تبعوا معايا بشويه شوفوا شنو درت. اخر مره وقفنا هنا عندنا 2 اكس، ها هي اكس وها هي اكس. الا جمعنا اكس مع اكس غتعطينا 2 اكس. هاد موان زان ها هي وهاد موان 2 ها هي. وعندنا تما مشيت لوسط الجذر وانا نعمل باكس، مشيت لوسط الجذر وانا نعمل باكس. دونك راه اكس فوا اكس هي اكس كاري و اكس موان زان هي مو اكس. مشيت لداكشي اللي وسط هنا الجذر وانا نعمل باكس على نفس المقام هاهو. يلاه تبعوا معايا نرجعوا لنا ونكملوا.
عندنا هاد اكس موان زان نقدروا ممكن هنا تبعوا معايا هنا. هاد القاعده هي اكس شي حاجه شنو كتساوي الراسين تاع ديك الحاجه او كار. هادشي اللي غنطبق هنايا. عندنا دابا هاد اكس كبيره هي اكس صغيره ناقص واحد، دوك غتعطينا هي الراسين تاع اكس ناقص واحد او كاري. مزيان، ناقص جوج. شوف هنا عندي هنا الراسين تاع اكس، غنفرق الجذر على الراسين تاع اكس موان زان بلس، وهاد اكس هادي غنطبق على هاد القاعده غتعطينا شنو الراسين تاع اكس لو تو او كار. كلشي على المقام اللي عندنا اللي هو جوج راسين كاري تاع اكس كاري موان اكس. مزيان، هذاك الشيء اللي فوق ما فكركم في والو. انا شي حاجه اس 2 ناقص جوج ديك الحاجه فوق شي حاجه اخرى زائد ديك الحاجه اخرى اس 2. اذا هذه راه متطابقه هنا. شنو هي الراسين تاع اكس موان زان موان الراسين دو اكس لو تو او كاري على جوج ما تنساوش راه هي المشتقه. اذا اش كتلاحظوا هنا عندنا شي حاجه او كاري، دونك راه ديما بوزيتيف. هذه غتكون ديما شنو غتكون ديما بوزيتيف. وهذا الشيء عاوتاني هادشي تا هو غيكون ديما بوزيتيف. عدد بوزيتيف على عدد بوزيتيف غيكون بوزيتيف. الور اف بريم دو اكس كي دايره راها موجبه اشنو بوغ توت اكس ابارتي لشنو بوغ توت اكس ابارتي لهاد لانترفال هذا فين خدينا اكس لانترفال اوفير واحد بلس انفيني. دونك بما ان المشتقه ستريكتومون بوزيتيف دونك كيفاش غتكون لا فونكسيون؟ دونك انا ملي هنا المشتقه ستريكتومون بوزيتيف دونك شنو اف مالها اي ستريكتومون كرواسونت سور شنو سور اي. اشنو درت لهاد لانترفال هذا؟ اشنو هو اي؟ هو لانترفال فيرمي في 1. مزيان، دوك كي دايره لا فونكسيون اف مونطرينا بانها كونتينيو ومونطرينا بانها ستريكتومون كرواسونت اشنو بار سويت. دونك اف بار سويت اف ادمي شنو اون فونكسيون réciproque f moins 1 définie sur شنو sur g اللي كيساوي ليماج دو اي. وشنو هو اي؟ هو لانترفال فيرمي في 1 و في بلس لانفيني. وكي دايره لا فونكسيون اف بويسكو ملي كيكون عندنا ليماج تاع واحد لانترفال وكتكون اف كونتينيو على داك لانترفال وستريكتومون مونوتر على داك لانترفال. اش كنديرو؟ عندنا هنا داخله غنديرو ما غنقلبوش بعدا ما غاديش نقلبو. علاش؟ لان لا فونكسيون ستريكتومون كرواسونت غنديرو عندنا داخله دونك غنديرو ليماج. ديما ملي دير ليماج غتكون داخله. وهنا عندنا بلس انفيني خارجه دونك غنديرو لا ليميت بلس انفيني. علاش من هنا لهنا؟ لان اف كونتينيو et strictement croissant sur i. هادشي علاش زدت من هنا. دابا واش بقى لنا دابا؟ غنمشيو نحسبوا ليماج تاع 1 بار لا فونكسيون اف وغنمشيو نكالكوليو عاوتاني لا ليميت بلس انفيني. وهنا غادي نضيعوا بزاف تاع الوقت عاد في ديك لا ليميت. يلا نبداو بعدا بليماج. قلنا اف دو 1 شنو كتساوي؟ غنمشيو فيما لقينا اكس غنعوضو ب 1 دونك غتعطينا فيما لقينا اكس غنعوضوها ب 1. دونك الا عطنا واحد عطينا واحد ناقص واحد اللي هي صفر دونك غتعطينا غنعوضو اكس بواحد ومع هاد ناقص عطينا ناقص واحد. دابا غنمشيو نكالكوليو لا ليميت تاع اف دو اكس بلس انفيني وهذه فيها كثرة الخدمه ولكن ساهله اخاك ماشي مشكل. يلاه تبعوا معايا شنو غندير هنا. غنمشي نعوض اف دو اكس دونك هي الراسين كاري تاع اكس كاري مو اكس شنو موان اكس.
دونك هنا الا عوضنا هنا غنلقاو هنا بلوس انفيني، وهنا غنلقاو بلوس انفيني معادله وغتولي بلوس انفيني. دونك غتولي بلوس انفيني موال لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. نطابو باش نحيد هاد لا فورم انديتيرميني اش غندير؟ غادي نمشي نضرب في المرافق. دونك عطاتني هي لا ليميت بلوس انفيني. يلا دونك عطاتنا هي راسين كاري تاع اكس كاري مو اكس غنضربو في المرافق تاعها اللي هو راسين كاري تاع اكس كاري مو اكس بلوس اكس، ولكن ضربت في المرافق خصنا نقسم عليه. هنا نقسمو عليه، هو ضربنا في هاد العدد وقسمنا عليه. عندنا ا كتساوي ا، الا ضربتي هنا في بي خصك تقسم على بي باش ملي تختزل ترجع، غير هو خص يكون داك البي ديفيرون دو زيرو. هنا حنا راه داويين حدا بلوس انفيني، دونك هادشي راه غيكون ستريكتومون بوزيتيف، ما عمرو ما يكون سالب. دونك عطينا لا ليميت بلوس انفيني، هادي قلنا ضربنا في المرافق علاش؟ باش عطينا ليدونتيتي روماركابل. دونك عطينا هادشي او كاري اللي هو اكس كاري مو اكس مو هادشي او كاري اللي هي اكس او كاري. هنايا او كاري هنا ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي هي ا او كاري موان بي او كاري. ا او كاري هادي ا او كاري غيطير او كاري مع الجذر وغتبقى لنا ناقص بي كاري. بي عندنا في هاد الحاله هي اكس، غتمشي نادي مع هادي وغنقسمو عطاتنا هنا مو اكس بلس اكس. دونك عطاتنا هنا مو اكس على شنو؟ تبعوا معايا. الا مشينا عوضنا غتعطينا موال لانفيني على بلوس انفيني. الا مشينا عوضنا دابا عطاتنا موال لانفيني على بلوس لانفيني. باقي لا فورم انديتيرميني. ملي ضربنا هنا في الكونجوغي غير حولنا مشينا من هاد لا فورم انديتيرميني ولقينا هذا. دونك باقي خصنا نحيدو هاد لا فورم انديتيرميني. دونك اش غندير؟ غنجي لهنا وغادي نفاكتوريزي باكس في الداخل. دونك عطاتينا هي لا ليميت بلوس انفيني، تبعوا ما يوقع ناقص اكس على غنمشي هنا للجذر وغادي نفاكتوريزي باكس كاري. دونك عطاتنا اكس كاري فاكتوريز تاع شنو؟ تاع واحد مو شنو؟ اكس على اكس كاري. ديما ملي تعمل بشي حاجه ما عندكش قسم عليها. ها بلس اكس. اذا نمشيو لورقه اخرى ونكملوا الحساب تاعنا. اذا اتجاه شنو؟ لا ليميت بلس انفيني تاع شنو؟ يلا تبعوا ما يوقع. دونك هي مو اكس في البسط. هنا غنفرقوا دونك عطاتنا هي راسين كاري تاع اكس كاري فوا شنو غيبقى لداخل؟ هي واحد ناقص هنا اكس على اكس كاري غادي نختزلو تبقى لنا هي واحد على اكس، اكتبها زائد اكس. دونك اش غنديرو؟ هي مو اكس هنايا بويسكو اكس كيقرب لبلس انفيني واخا هذا الراسين تاع اكس كاري راسين كاري تاع اكس كاري هذه كتساوي لا فالور ابسولي تاع اكس، ولكن هنا غنشوفوا الا كان اكس بوزيتيف غنحطوه هو اكس، والا كان اكس نيجاتيف غنحطوها ايتيكال مو اكس. هنا بويسكو اكس كيقرب لبلس انفيني هنا راه يقضي هذه الكتابه هذه راه شنو كنقصد بها؟ كنقصد بها بحال هكا اكس كيقرب لبلس انفيني طوند فير بلس انفيني. اكس كيقرب لبلس انفيني دونك راه اكس غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولي تاع اكس هي اكس. دونك غندير حتى هذه كامله كتساوي اكس. كون كان اكس كيقرب للمول انفيني خصك دير هنا تيكالا مو اكس، غتولي هنا ناقص اكس فاكتور شنو تاع 1 مو 1 سور اكس بلس اكس. مزيان حيدو دابا هادشي نرجع نقادو هادشي مزيان. يلا هنا عندنا اكس وعندنا اكس غنفاكتوري. دونك عطينا هي مو اكس على غنفاكتوري هنا كاينه اكس وهنا كاينه غادي نعمل بها. دونك عطينا فاكتور تاع شنو تاع 1 مو 1 سور اكس بلس 1. علاش؟ لانني فاكتوريزيت بها وغتختزل هاد اكس مع اكس. عطاتنا هي لا ليميت بلس انفيني تاع شنو تاع موان زا فاكتوريزيتي غتبقى لنا موان زا على شنو على 1 مو اكس بلس 1. دونك غنمشي دابا نكالكولي ليميت. لا ليميت بلس انفيني تاع هادي هي 0، 1 على بلس انفيني هي 0. دونك عطينا لنا 1 موان 0 اللي هي 1 بلس 1 هي 2. دونك عطاتنا هي مو 1 سور 2. دونك جي شنو كتساوي؟ هي اف تاع اي. الا عقلتوا اف تاع اي فين وصلنا؟ هي اف تاع واحد
هي ليماج تاع واحد اللي هي موان زان، و لا ليميت بلوس انفيني هي موان ان دومي. وملي تكونوا كتحسبوا هادشي هنا وفير هنا، علاش؟ لان درنا ليميت. ردوا شي رانا تخرج لكم هنا في المثال موان زان وهنا موان 6، راه موان 6 راه انفيريور ا موان زان، دونك ردوا البال هنا راه هادشي راه صحيح. دونك هذه هي جي. دونك لا فونكسيون اف موان زان، هاد اف موان زان راه مديفينيا على جي. دابا شنو بقى لنا نحددوا شنو هي الصيغه تاع ديك اف موان زان دو اكس. دونك ديتيرمينون اف موان زان تاع اكس، هادشي بوغ توت اكس ابارتيال لجي، ولا يقدر نديرو هنا يكراك هنا يكراك هنا، ماشي مشكل. يلا دونك اش غنديرو؟ سوا اكس ابارتيال لاي، ديما كناخدو اكس ابارتيال لاي. شنو هو اي؟ لانترفال اي راه هو لانترفال 1 بلس انفيني. اوكي اي و اي غناخدو يكراك ابارتيال شنو؟ لانترفال جي اللي هو لانترفال فيرمي في موان زان و اوفير في موان دومي. مزيان. دونك اش غنديرو؟ اون ديما كنبداو من هادي اف دو اكس تيكالا يكراك، كنبقاو غاديين بتكافؤات ممكن بليزيكيفالون سكسيسيف ما امكن. يلا شنو هي اف دو اكس؟ هي الراسين كاري تاع اكس كاري مو اكس وليت حافظ هادشي تيكالا يكراك. دونك سي يساوي سي. يلا تبعوا معايا شنو غنديرو هنا. دونك هنايا خصني هنايا عندنا يكراك هنا اي دوني اون فونكسيون دي اكس، خصنا حنا نلقاو اكس اون فونكسيون دي يكراك. تبعوا معايا شنو غندير. اول حاجه خصني نحيد هاد الراسين هذا، اذا خصني نرفع او كاري. الا رفعت انا او كاري غادي تبقى انا تبعوا معايا عندنا الراسين كاري تاع اكس مو اكس تيكالا يكراك. الا جيت لهنا ودرت هنا او كاري وهنا او كاري اش غتولي؟ غتولي هادي مزيانه. دونك شوف اش غيوقع. غتعطينا هنا اكس كاري مو اكس اللي غندير لها او كاري موان جوج فوا الراسين تاع اكس كاري مو اكس فوا اكس بلس اكس كاري يتيكالا يكراك كاري. دونك غتمشي لنا هادي مع هادي وغيبقى لنا هنا الجزء هذا غيبقى ممرر لنا هذا. دونك شوف اش غندير. هاد اكس غندير لها جي. دونك عطاتنا الراسين كاري تاع اكس مو اكس يتيكالا شنو؟ يتيكالا اكس بلس يكراك. هذيك مو اكس ملي غندير هنا غتولي زايد اكس، ها هي بلس اكس بلس بلا ما تكتبها و يكراك ها هي. اشنو غندير دابا؟ غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. ملي غنرفع هنا او كاري ما غيبقاش لي داك المشكل تاع هادشي مضروبه في اكس، ما غيبقاش هاد المشكل هذا. يلا تبعوا معايا. غنرفع هنا دوك غتعطينا ندير هنا او كاري. دوك غتعطينا هي اكس كاري مو اكس مزيان تيكالا شنو؟ هنا غندير اكس بلس يكراك او كاري. رفعنا هنا او كاري راه درتيه واخا غندير هنا او كاري وهنا او كاري. هنا ملي غندير او كاري غتعطينا اكس كاري مو اكس يتيكالا هادي يدونت روماركابل. دونك غتعطينا هي اكس كاري بلس اكس يكراك بلس يكراك كاري. اوكي مزيان. عندنا هنا اكس كاري وعندنا هنا غادي نختزلو بها ولا جيبها لهنا وتعطيك صفر. مزيان. يلا تبا شنو غندير؟ غنحاول نجمع كلشي في جهه وحده. دونك زيرو يتيكال هاد اكس غندير لنا دونك غتعطيني اكس، هاد اكس غندير لنا غتولي اكس بلس اكس يكراك بلس يكراك كاري. اوكي يلا تبعوا معايا. دونك اشنو؟ دونك اكس بلس اكس يكراك بلس يكراك كاري ايكالا زيرو. ما درت والو. ايتيكالا بي راه يتيكيفوا بي ايتيكالا مزيان. ما فهمتيش شي حاجه حاول تخدم طرح الاسئله مع راسك وحاول تجاوب عليهم. دونك هنايا دونك اش قلنا خصنا نلقاو اكس اون فونكسيون دي يكراك. اذا فيما بانت لك اكس عزلها بوحدها. دونك تعطينا اكس بلس اكس يكراك. هذه فيها اكس غنخليها وهذه فيها اكس غنخليها وداكشي اللي ما فيهش اكس غندير للجهه الاخرى. دونك سي سولمون سي. عندنا هنا اكس وهنا اكس غادي نفاكتوريزيو بها. دونك تعطينا 1 بلس يكراك تيكالا موان يكراك كاري. اوكي مزيان. دونك يتيكيفو ا ولا سي سولمون سي. دونك اكس يتيكالا شنو؟ دونك تعطينا اكس يتيكالا شنو؟ موان يكراك كاري لو تو على 1 بلس يكراك. علاش؟ لان عندنا هنا فوا ملي غتمشي لنا غدير لنا على غتعطينا القسمه. دونك هادشي دابا لقينا اكس. دونك هذيك هي اف موان زان دو يكراك.
الور لقينا دابا اف موان زين دو ايكغيك، نكتب هنا الور شنو بوغ توت ايكغيك ابارتيال جي اللي كيساوي لانترفال موان زان موان ان دومي اف موان زين دو ايكغيك تيكالا شنو كتساوي اف موان زين دو ايكغيك هي موان ايكغيك كاري لو تو على ان بلس ايكغيك. ولكن رديت البال مع في سميتو عطاونا هنا اف موان زين دو اكس. دوك اش غندير هذاك هاد دو دوك اش غندير هنا هاد الايكغيك غادي نبدلها بسمي هاد الايكغيك غير فيما شتي ايكغيك بدلها. هاد ايكغيك نقدر نسميها شي حاجه نقدر ندير فيها الفا. هنا عندنا قالوا لنا اكس دونك بوغ توت اكس ابارتيال جي اللي كتساوي موان زان دومي هنا اوفير اشنو اف موان زان دو اكس تيكالا شنو تيكالا موان اكس كاري على ان بلس اكس. دونك هذه هي اف موان زان دو اكس مديفيني على الانترفال جي اللي هو هذا. دونك سالينا مع لا كيسيون 3. دابا غندوزو لا كيسيون 4. شتي راه تماره فهادشي مزيان الماط كتبغي يتحرك شويه سير. دونك اشنو قلنا قلنا اف دو اكس تيكالا شنو تيكالا اكس على اكس كاري بلس اي هي شنو كتساوي ولا انترفال فيرمي اوفير في زيرو وفيرمي في الراسين تاعته. دوك اول حاجه هي بغينا نمونطرو بان هاد الاف هادي في هاد الحاله راه ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. خصنا جوج شروط، خصنا لا كونتينيتي و ستريكتومون مونوتون. دونك قلنا هنا toute fonction rationnelle هذه راه fonction rationnelle polynôme عندي polynôme de degré 1 على polynôme de degré 2 toute polynôme de degré toute fonction rationnelle est continue على اي انترفال ضمن لونسومبل دي ديفينيسيون تاعها. دوك شنو هي لونسومبل ديفينيسيون تاع هذه هنا هو خص يكون المقام كيخالف صفر. هنا اكس كاري راه توجور بوزيتيف ياك. دونك ملي غناجوتيو ديك جوج غناجوتي هنا جوج وهنا جوج دونك غتولي راه سيبيريور بمعنى اخر راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك هذه راه مديفيني على ار كامله وهاد لانترفال هذا راه ضمن ار. دونك قلنا اف توت فونكسيون راسيونيل كتكون كونتيني على اي انترفال خص غير يكون ضمن مجموعه تعريفها. دونك قلنا اف اي كونتيني سور اي اللي هو علاش لان هنا توت فونكسيون راسيونيل ولا توت فونكسيون بولينوميال هاد الجوج هادو كيكونوا كونتيني على اي انترفال خص غير تكون مديفيني على داك الانترفال. هاد لا فونكسيون اف راها مديفيني على ار كامله. دونك اون بارتيكولي راه غتكون مديفيني على الانترفال دونك غتكون كونتيني على داك الانترفال. دونك قلنا اف كونتيني على الانترفال علاش كار اف est une fonction rationnelle. اوكي مزيان. دونك سالينا مع لا كونتينيتي اش بقى لنا دابا؟ بقى لنا لا ديريفابيليتي. لا فونكسيون راسيونيل كتكون كونتيني على اي انترفال خص غير تكون مديفيني عليه و اوسي عاوتاني كتكون ديريفابل على اي انترفال غير خصها تكون مديفيني عليه. دونك سوا قلنا شنو قلنا اف اي ديريفابل سور اي. علاش؟ لان اف فونكسيون راسيونيل. دونك سوا غناخذ واحد اكس سوا اكس ابارتيال لاي اللي هو الانترفال زيرو راسين قلنا. دونك باش نيتيدي لا مونطوني تاع اف غنمشي نشوف نيتيدي لو سين تاع اف بريم. الا كان هادي بوزيتيف هادي غتكون كرواسونت، كانت هادي نيجاتيف هادي غتكون ديكرواسونت. دابا حنا ما محتاجينش البوزيتيف خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف. اوكي مزيان. دونك قلنا واخا قاعده هي عندكم الفا على بيتا فونكسيون لا فونكسيون بغيتي دير لها لا ديريفي تاعها. دونك لا ديريفي تاع هادي هي لا ديريفي تاع الفا فوا بيتا موان الفا فوا بيتا بريم كل تو على بيتا او كار.
دابا عندنا الفا هي اكس، وعندنا بيتا هي اكس كاري بلس 2. دابا هاد الفا وبيتا راه ماشي دو نومبر، سون هنا نعتبرتهم دي فونكسيون. دونك كنمشي ندير هذه لا فونكسيون لا ديريفي تاعها فوا هذه موان هذه كنخليها وكندير كنبدلهم. شوف هنا درت لا ديريفي تاع ديما كنسبق بلا ديريفي تاع الفوقانيه، عندك تقلب هادو ديما بدا بهادي دير لها لا ديريفي فوا هادي موان هادي فوا لا ديريفي تاع هادي لو تو على هادي او كاري. يلا تبع معايا. دوك غنمشي ندير لا ديريفي تاع اكس اللي هي 1 فوا شنو فوا اكس كاري فوا بيتا اوكي موان هاد اكس غادي نخليها وغادي نمشي لديك بيتا وغندير لها لا ديريفي تاعها لو تو على بيتا او كاري. دونك اكس بلس 2 اكس او كاري بلس 2 او كاري. دوك عطينا شي حاجه فوا 1 هي ديك الحاجه موان اكس فاكتور. دونك لا ديريفي تاع اكس او كاري هي 2 اكس ولا ديريفي تاع 2 هي 0 لو تو على اكس او كاري بلس 2 او كاري اوكي. دوك عطينا هنا اكس كاري بلس 2 وهنا 0 دونك ديرو بحال ما كاينش. دونك اكس فوا اكس هي اكس كاري ومع ديك موان و 2 دونك هي موان 2 اكس كاري لو تو على اكس او كاري بلس 2 لو تو او كاري. دونك هنا اكس كاري موان واخا هي جوج وهنا اكس كاري موان 2 اكس كاري هي موان اكس كاري. هنا موان 2 ونقصنا منها وحده اودي 1 ونقصنا موان 2 هنا اكس كاري موان 2 اكس كاري دونك هي موان اكس كاري لو تو على اكس او كاري بلس 2 لو تو او كاري. دونك الا لاحظتوا معايا هادي راه يقدر نكتبها راه ايدونتي روماركابل. دونك هي هادي نقدر نستعمل هاد القاعده هادي ماشي بالضروره تحفظوها. دونك هي ا موان بي كاري. دونك الا بغيتي تعمل هادي هي راسين دو ا موان بي خصها غير يكون ا بوزيتيف وعلى شنو على راسين دو ا بلس بي. دونك عطينا هي الراسين تاع 2 موان اكس فاكتور تاع الراسين دو 2 بلس اكس لو تو على اكس كاري بلس 2 لو تو او كاري اوكي مزيان. نحبسو هنا ونمشيو نشوفو لو سين تاع هادي. هنا قلنا اكس فين كاين قلنا اكس فهاد لانترفال قلنا اكس ابارتي على شنو لانترفال 0 اش كيعني هادشي كيعني بان اكس كبر قطعا من صفر و صغيره تساوي من راسين تاع 2. دونك هنا كي داير اكس بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف كاع وكي دار راسين تاع 2 بوزيتيف. دونك كي دير هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف مزيان. وهذا بعدا كي داير هذا راه عندنا شي هذا ديفيرون دو زيرو وكاينه او كاري. دونك هذا راه ستريكتومون بوزيتيف بقى لنا غير هذا شنو غندير غنحاول ندير تطهير غنحاول نزاد اكس ديال هنا. دونك نساو معايا بوزيتيف ردوا معايا غير البال هذا انا زاد اكس وغندير هذه. دونك غتبقى لنا صفر وغتبقى لنا هنا الراسين تاع 2 مو اكس. دونك كي داير هذيك الراسين 2 مو اكس كي دايره راه بوزيتيف. دونك بوزيتيف هو ستريكتومون بوزيتيف. دونك هادشي كامل غيكون بوزيتيف على بوزيتيف غيكون بوزيتيف. دونك اشنو فوق توت اكس ابارتي ل اي شنو عندنا اف بريم دو اكس كي دايره راها بوزيتيف فوقاش كتساوي صفر هذا الاف بريم كتساوي صفر سي اكس تيكال راسين دو 2. هنايا نقدروا نقولوا هنا ملي كتكون شي اف بريم اتيكال زيرو بوزيتيف ولكن كتساوي زيرو غير في دي نومبر ديستانك نقدروا نقولوا بان لا فونكسيون راها ستريكتومون بوزيتيف ستريكتومون كرواسون. دونك بوغ توت اكس ابارتيان اي عندنا الور شنو الور اف اي ستريكتومون كرواسونت. علاش؟ لان اف بريم راها ستريكتومون بوزيتيف ولكن فوقاش كتساوي زيرو كتساوي صفر ماشي في انترفال كتساوي في صفر غير في دي بوين ديستانك في دي بوين مفرقين. دابا هاد الاف بريم هادي فين غتساوي صفر الا كان اكس كيساوي الراسين تاع 2 الباقي راه غتكون ستريكتومون بوزيتيف. ملي كتكون شي مشتقه شي ديريفي ستريكتومون بوزيتيف مزيان ولكن تقدر تكون كتساوي صفر في دي بوين اللي هما مفرقين نقدروا نقولوا بان لا فونكسيون راها ستريكتومون كرواسونت اخا غير هي غير بوزيتيف. دونك ستريكتومون كرواسونت سور اي.
Donc عندنا f continue ou strictement croissante, donc admis une fonction réciproque. Donc par suite f admis تقبل admis une fonction علاش؟ لأنها continue strictement croissante, une fonction réciproque f moins 1 نرمزو لها f moins 1 ديفيني شنو؟ sur g اللي كتساوي ليماج تاع i. وشنو هو الانترفال عندنا؟ هو 0 راسين تاع 2 وفيرمي في راسين تاع 2. اوكي مزيان. دونك كي داير عندنا اف قلنا بان اف راه ستريكتومون قلنا ستريكتومون كرواسون، دونك ما غاديش نقلب. وعندنا هنا زيرو خارجه، دونك غندوز ما غاديش نقلب. علاش؟ لان ستريكتومون كرواسون. دونك عندنا هنا زيرو خارجه غندير لا ليميت، ولكن لا ليميت في الزيرو ادروات تاع اف دو اكس. علاش درت لنا لا ليميت؟ لان عندنا زيرو خارجه، ماشي بالضروره تكون اف معرفه في صفر. وهنا عندنا زيرو الراسين دو جوج داخله، دونك غندير ليماج. وعلاش غندير ليماج؟ لانها داخله. هادشي كامل من هنا علاش؟ لان اف كونتينيو اي ستريكتومون كرواسون سور اي. داكشي علاش عندي الحق ندوز من هنا نستعمل هاد القاعده هادي. اي قلنا دونك غنمشيو نكالكولي لا ليميت ادروات دو زيرو تاع اف دو اكس. شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس كاري على اكس اودي، هي اللي ما كايناش. دونك اول حاجه هي غنمشي نعوض. دونك غتعطينا 0 على 0 بلس 2 اللي هي 0 على 2 اللي هي 0. اي اف تاع الراسين تاع جوج اول حاجه ديرها في الليميت هي عوضو. دونك هنا غتعطينا هي الراسين تاع جوج على الراسين تاع جوج او كاري بلس جوج. دونك غتعطينا هي الراسين هادي غتعطينا جوج او كاري غيطير مع الراسين، غتعطينا جوج بلس جوج اللي هي 4. دونك جي شنو كتساوي؟ اللي كتساوي اف دو اي اللي كتساوي هنا غنديرو خارجه لا ليميت هي 0 هي 0، وهنا اف تاع سميتو عطاتنا هي الراسين تاع جوج على 4 وداخله. شنو بقينا دابا؟ نحسدو اف موان زان. دونك اش غنديرو باش نحددو اف موان زان؟ كناخدو كناخدو اكس ابارتيان لي اللي هو 0 راسين تاع 2 وفيرمي في راسين 2 اي، وكناخدو ايكغيك ابارتيان لجي اللي هو الانترفال 0 راسين تاع جوج سور 4. اوكي قلنا ديما كنبداو من هادي، قلنا اف دو اكس تيكالا ايكغيك. دونك سي سور مون سي. دونك اشنو غتعطينا اكس على اكس كاري بلس 2 تيكالا ايكغيك. واش عندي غنزيدو شنو غنديو لها هنا؟ غتعطينا اكس ملي هنا عندنا سور ملي غنديوها الجهه غتولي جوده. دونك غتعطينا ايكغيك فاكتور تاع اكس كاري بلس دونك غتعطينا هنا ايكغيك فوا اكس كاري هي اكس كاري فوا ايكغيك بلس 2 ايكغيك. دونك غتعطينا 0 تيكالا شنو؟ اكس كاري ايكغيك موان اكس بلس 2 ايكغيك. ما درت والو، هاد اكس ديتها لهاد الجهه تولي موان اكس، وهاد الشيء كامل راه هو هذا. دونك غتعطينا اكس كاري ايكغيك موان اكس. شوف غنخلي هاد الشيء في جهه وهاد ايكغيك غندير الجهه تولي كتساوي موان 2 ايكغيك. اذا ملي وصلنا هنا لقينا بالنسبه لاكس الا كنا كنعتبروا غير اكس غنلقاو هنا راه بولينوم دو دوغري جوج هنايا الفاريابل هو اكس. دونك اشنو خصني ندير؟ خصني نحيد ديك ايكغيك، خصني نحيد ديك ايكغيك. دونك غنقسم كلشي على ايكغيك، غنقسم كلشي على ايكغيك. دونك غتعطيني اكس كاري ايكغيك موان اكس لو 2 على ايكغيك يتيكال شنو؟ ردوا البال هنا واش عندي الحق نقسم على ايكغيك؟ راه ايكغيك ما كيساوي الصفر، عندنا هنا زيرو خارجه، دونك راه عندي الحق نقسم على ايكغيك. دونك موان جوج على ايكغيك. دونك سي سور موان سي. دونك غنفرقو هنا. دونك غتعطينا اكس كاري ايكغيك سور ايكغيك موان اكس سور ايكغيك تيكالا موان 2. علاش؟ لان هاد ايكغيك غتمشي مع هادي، بقى لنا واحد موان 2 فوا واحد هي موان 2.
هنا عاوتاني غتمشي هادي مع هادي تبقى لنا هنا اكس كاري. شتي ملي قسمت هادشي كامل درتو غير باش تبقى لي هنا، خص تبقى لي غير اكس كاري. ديما ملي تكون هنا بولينوم دوغري جوج هاديك اكس كاري حاول تخليها غير بوحدها، علاش؟ باش يسهل عنا هادشي. رتبوا معنا غنحاول هنا نلقى متطابقه هامه. عندي هنا اكس كاري مو اكس ايكغيك تيكالا موان 2. تبعوا معايا هنا خصني نلقى متطابقه هامه هنايا. دونك هنا اكس كاري خصني متطابقه هامه هنا. دونك هذه غتكون كتكتب اكس ناقص شي حاجه او كاري. شنو كتساوي هذه؟ كتساوي هي اكس او كاري موان 2 اكس في ديك الحاجه بلس ديك الحاجه او كاري، ياك؟ دابا خصني ديك الحاجه. اول حاجه بعدا خص تبان لي ديك الجوج. دابا شنو غندير؟ غادي نضرب ها هي جوج، ها هي اكس، هادي اكس هادي، هادي اكس هادي، ها هي مزيان. دابا شنو غندير؟ نضربها هادي واحد على ايكغيك ها هي، ولكن ضد البال هنا ضربت فوق جوج دونك خصني نقسم على جوج. هنا كاينه جوج في البسط خصني ندير في المقام باش ملي يختزل نرجع لهنا. انا اول حاجه نعاودها بشويه اكس كاري مو اكس على ايكغيك. هادي باش خصني باش تولي متطابقه هامه اكس كاري ها هي هادي ها هي. خصني ديك موان 2 خصني غير المو راه كاينه، داكشي مادام كاينه هنا المو داكشي علاش درت هنا المطابقه في المو. كانت هنا بلس غندير هنا بلس مزيان. ديك الجوج خاصني ها هي ضربت فيها فوا اكس، هذيك اكس ها هي اصلا كاينه ها هي اكس مضروبه، هذه واحد على ايكغيك ها هي، ولكن هاد الجوج راه ما كانش عندي، هاد الجوج ما كانش عندي دونك ضربت فيها خصني نقسم عليها. دونك هنا دابا شنو هي علامه الاستفهام هنايا؟ هي هاد واحد على جوج ايكغيك. نجيو هنا ونكملو. دونك عندنا اكس كاري موان 2 فوا اكس راه كاينه ياك فوا 1 سور ايكغيك، هاد ايكغيك راه كاينه. دونك شنو زدت هنايا؟ غير هنا ضربت فوا جوج. علاش ضربت فوا جوج؟ باش تعطينا لان اكس موان شي حاجه او كاري. شنو كتساوي هادي؟ كتساوي هي اكس او كاري موان 2 فوا اكس فوا ديك الحاجه زائد ديك الحاجه او سيكان. هادي ساهله كنزيد هنا ونزيد هنا ماشي مشكل في هادي صافي. دونك انا فين وصلت دابا انا زين نكمل واخا. اذا شنو ضربت في جوج خصني نقسم على جوج باش يبقى داكشي متساوي مزيان. يتيكالا موان 2 ما درت والو هنايا غير قسمت فوق جوج ضربت فوق جوج وقسمت عليها. نكملو هي اكس كاري موان 2 فوا اكس فوا 1 سور 2 ايكغيك. اشنو خص هادي باش تولي؟ دابا عندنا ديك علامه الاستفهام هي هادي، دونك خصني ديك الحاجه اس 2 هي واحد على جوج ايكغيك اس 2، ولكن زدتها هنا زدت على جي خصني نزيد على جي. دونك تعطينا واحد على جوج ايكغيك او كاري وهذيك موان 2 ها هي. دونك شنو هي هادي كامله؟ راها ايدونتي روماركابل هي اكس موان 1 على 2 ايكغيك 2 او كاري. وشنو كتساوي هنايا؟ شحال كتساوي هادي؟ دونك هي واحد كاري اللي هي واحد، هنا جوج كاري هي 4 على ايكغيك او كاري موان 2. هنايا غنحاول نفاكتوريزي، نحاول هنا نوحد المقام. دوك تعطينا هي واحد ناقص هادشي فوا جوج اللي هي 8 ايكغيك كاري على واخا نقدر ندير على جوج ايكغيك لو تو او كاري. هادي رجعتها باو كاري مزيان. انا جوج او كاري هي 4 وايكغيك او كاري هي ايكغيك او كاري مزيان. كتبان شنو غيوقع هنا؟ هنا شنو خصني ندير هنا؟ نمشي ندخل هنا بغيت اكس كنقلب دابا على اكس. دوكا غندخل هنا الراسين كاري وهنا الراسين كاري. ملي غندخل هنا الراسين كاري غتعطيني واخا دابا وصلنا لهناك غندخل هنا الراسين كاري وهنا الراسين كاري مزيان. هادي ملي غتعطينا الراسين كاري ردوا البال راه عندي او كاري لداخل. غنطبق هاد القاعده هادي كتساوي لا فالور ابسولي تاع اكس. دونك غتعطينا لا فالور ابسولي تاع اكس صغيره على 1 موان 2 ايكغيك يتيكال شنو؟ يتيكال هادشي كامل.
ولكن ردوا معنا عندي الراسين تاع ا على بي، هذه هي ا وهذه هي بي، دونك هي الراسين كاري تاع داكشي اللي الفوق هي 1 ناقص 8 إكغيك كاري على الراسين كاري تاع هادشي، وهذه غتعطينا 2 إكغيك. علاش هنا ما درتش القيمه المطلقه؟ لان إكغيك راها بوزيتيف. في الحقيقه انا خصني ندير 2 إكغيك، واخا ندير هنا 2 إكغيك. علاش؟ لان غتعطينا بحال هكا، عطينا هي لا فالور ابسولو تاع 2 إكغيك و إكغيك راه بوزيتيف، دونك يعطينا شي بوزيتيف، دونك عطينا 2 إكغيك. كون كان نيجاتيف غندير ناقص. هنا عندنا دابا بوزيتيف، ما غنديرش ديك المو، دونك غتعطينا إكس واخا. دونك عطينا هي راسين كاري تاع 1 موان 8 كاري يوتو على 2 إكغيك. علاش؟ لان إكغيك بوزيتيف. ما تنساوش راه إكغيك من 2 للفوق، إكغيك راه كبر قطعا من 0. واخا مزيان. دونك عندنا هنا قاعده، عندنا لا فالور ابسولو تاع اكس ايتيكال ار. المعنى تاع هذه هو انه اكس ايتيكال ار او لا و اكس ايتيكال موان ار. دونك غنطبق هنا كاينه او ماشي اي او، دونك يا اكس ايتيكال ار يا اكس ايتيكال موان ار. دونك هذه هي اكس كامله وهذه هي ار عندنا. يلاه تبعوا واش عرفنا هذا. دونك عطاتنا اكس موان 1 سور تاع 2 إكغيك ايتيكال هادشي 2 إكغيك اولا ردوا البال هنا او ماشي اي او، بمعنى اخر هي غتكون هذه ولا هذه. دونك اكس اولا اكس ناقص 1 سور 2 إكغيك ايتيكال موان هادشي موان ار. دابا عندي ار هي هادشي كامل، دونك هي موان دونك هنا غنرجع هادشي وغنوحد المقام، غتولي هنا بلوس ياك. غنرجع هاد ناقص 1 على إكغيك غندير رجع هنا غتولي 1 على 2 إكغيك، وكاين هنا 2 إكغيك هنا وكاين هنا غنوحد المقام. دونك غتعطينا 1 بلوس الراسين كاري تاع 1 موان 8 إكغيك كاري على 2 إكغيك. عاد شويه عليكم تتفهموا هاد. هنا عاوتاني هاد الناقص غتولي ملي غندير الجا غتولي زائد، وعندي هنا مقام واحد، دونك غنوحد المقام. دونك غتعطينا 1 موان. دونك سيروا بشويه توصلوا لهادشي مزيان. دابا لقينا هنا 2 تاع الاكس ماشي بحال هنا قبيله، ماشي بحال المثال الاخر. لقينا اكس نيشان شحال كتساوي، ما لقيناش بزاف على اكس، لقينا اكس وحده. شتي بحال دابا هذا المثال هذا لقينا اكس شحال كتساوي. هنا لقينا 2 تاع اكس، هي هذه ولا هذه. دونك هذيك اف موان زا غتكون هذه ولا هذه. فين دونك خصنا نعرفوا هنا واش هذه اللي خدامه ولا هذه. دابا خصنا نعرفوا فينا وحده اللي خدامه. نمشي نبدا بالاولى. نمشي نشوف واش اكس غتكون هذه ولا هذه. اشنو غندير هنا؟ انتبهوا معايا. قلنا إكغيك فين كاينه؟ فاش من الانترفال. عندنا إكغيك في الانترفال 0 راسين تاع 2. درت الوراق. سوركات سمحوا لي راك تلقاو نتلف. دونك عندنا إكغيك ابارتي هاد الانترفال هذا مزيان. هاي دونك اش كيعني هادشي؟ دونك الوغ شنو؟ دونك راه إكغيك ستريكتومون بوزيتيف و إيكال راسين 2 على 4 مزيان. دونك غنحاول نشوف، غنمشي نأطر هادشي كامل اللي كان هنا. دونك اشنو كاين هنا؟ غنمشي نأطر هادشي. دونك اول حاجه شنو كاينه؟ كاينه إكغيك كاري. دونك غنمشي نأطر إكغيك كاري. دونك ملي غنرفع هادشي بوزيتيف، ملي غنرفع كاري غتعطيني هنا، غنرفعو هنا او كاري وهنا او كاري. دونك الراسين تاع 2 او كاري هي 2 و 4 او كاري هي 16. دابا انا غنحاول نأطر هادشي، غنحاول نأطر إكغيك كاري ومن بعد غنضرب في ناقص 8. دونك اول حاجه غنضرب في 8. دونك 8 ب 0 هي 0، 8 إكغيك كاري هي.
وهنا جوج. هنا ملي غنضرب في 8 غتعطيني شنو هي 16 راه هي 8 هي 8 في جوج دونك غتعطيني على جوج. دونك شنو عطينا هنا شنو باقي خصني غنضرب في موان 1. دونك ملي غنضرب في موان 1 غتقلب دونك غتولي موان 8 y كاري دونك غتولي هنا 0 موان 0 وهنا غتولي موان 0. مزيان. دونك شنو غندير غادي ناجوتي هنا وهنا وهنا علاش لان عندي هنا موان هادشي دونك غناجوتي هنا دونك موان 1 بلس 1 غندير هنا بلس 1 وهنا بلس 1 وهنا دونك موان 1 بلس 1 هي 0 دونك هنا غندير بلس 1 ها هي تولي هنا مزيان. اشنو باقي خصنا هنا غنديرو الراسين. وشنو هي الراسين تاع راه هي مزيان. اشنو غندير عاوتاني شنو باقي خصني باش نوصل لهادي غادي ناجوتيه كلشي هنا دونك عطاتني هنا غنزيد هنا واحد وغنزيدها هنايا ها هي وهنا واحد زائد واحد هي جوج. اشنو غندير دابا غنمشي ناطر دو زيكراك بوحدها. دونك هنا عندي ايكغيك غنضرب هنا كلشي في جوج وغتعطينا هنا تعطينا فوا جوج صفر فوا 2 عطاتنا صفر. هنا دو زيكراك هي ضربنا بدا في عدد موجب دونك ما غاديش نقلب. هنا غتولي لنا ويكال هنا ويكال هنا ويكال هنا هنا ويكال مزيان. هنا عندنا قلنا نضربو في جوج وشنو هي 4 راه هي جوج في جوج دونك غتختار واحد جوج وغتبقى لنا الراسين تاع جوج على جوج. مزيان. الا رديتي البال هاد واحد على هاد جوج ايكغيك فين كاينه في المقام دونك غندوز للمقلوب. الوغ ان سور ايكغيك هنا غتكون كبر من او تساوي من جوج على راسين تاع جوج. خصني نقلب هادي وهادي ما غندير لها والو. هنا الا كانت دو زيكراك بوزيتيف دونك المقلوب تاعها غيكون بوزيتيف غير هنا غادي تقلب غتولي راجعه هادي لهنا وهادي لهنا. مزيان. دونك شنو غندير دابا غنمشي نضرب كلشي هنا دونك غنمشي ندير الجداء تاع هادي مع هادي دونك غتعطينا غنمشي ندير هنا الجداء تاع هادي مع هادي دونك غتعطينا هذا في هذا دونك غتعطينا واحد في هادشي هي جوج على راسين تاع جوج كبر من او يساوي واحد زائد واحد ناقص 8 إيكغيك كاري على دو زيكراك. صافي هنا ما كيهمنيش اصلا ما كاين والو هنايا. دونك اشنو دونك اشنا هي هادي اشنا هي جوج هي راسين جوج فوا راسين دونك تبقى لنا راسين تاع جوج انفيريور هنا اولا سيبيريور ايكال واشنا هي هادي هي اكس. دونك اكس كي دايره اش كتعني هادي كتعني بان اكس ابارتي لانترفال شنو الراسين تاع جوج بلس لانفين. وحنا راه ديتو البال الا رديتو البال فين كاينه اكس الا رديتو البال هنا كي دايره اكس راه صغير من اكس راه ابارتيال لانترفال 0 راسين جوج ديما صغر من راسين جوج. وهنا شنو لقينا بان اكس كبر من راسين تاع جوج دونك راه هادي دونك راه هاد الصيغه هادي ما يمكنش دونك راه هاد الصيغه ما يمكنش دونك هادي انا نكتب هنا دابا دونك اشنو نكمل هنا نكتب هنا et comme puisque ولا comme هي puisque et comme x appartient في l'intervalle alors x est égal donc x دونك اكس تيكال شنو ردي البال اشنو درت مشينا درنا التاثير تاع هادشي لقينا بان هادشي راه سوبيريور شنو سوبيريور راسين تاع جوج وعندنا اكس راه انفيريور راسين تاع جوج دونك اكس هاد الكتابه ما يمكنش دونك غتبقى لنا هادي دونك اكس تيكال شنو اكس تيكال شنو 1 موان الراسين كاري تاع 1 موان 8 ايكغيك كاري على دو زيكراك. Et donc هذه هي if moins 1 du y pour tout y appartient G. وشنو هي G دو شنو حنا ما قالولوش لنا if moins 1 du y قالوا لنا
بوي ديتيرمينو اكسبريسيون دو اف موان ان دو اكس. دونك صافي نسى دابا هادي. دونك اف موان ان دو اكغيك هي هادشي بوغ توت اكغيك. حنا هاديك اكغيك غنبدلو ليه السميه. دونك اشنو؟ دونك بوغ توت اكس ابارتيان لجي اللي كيساوي الانترفال 0 راسين تاع 2 سور 4 اف موان ان دو اكس غير فين ما لقيتي اكغيك عوضها باكس. دونك هي ان موان شنو؟ راسين كاري تاع ان موان 8 اكس كاري دو 2 على 2 اكس. دونك هادي هي اف موان ان. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا بروبريتي دو لا فونكسيون ريسيبروك. غنحاولوا نهضروا على ديك لا بروبريتي ومن بعد غندوزو لا فونكسيون راسين انين. الى عجبك المحتوى تاع لا فيديو ما تنساش دير جيم، بارطاجي مع صحابك، وما تبخلش علينا بالاشتراك في القناه تشجيع علينا على المجهودات اللي كندير. والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.